السلام عليكم. اليوم هنعمل مخلل اللفت بلونين، الأحمر والأصفر. تعالوا نشوف كيف الطريقة. احنا عنا هنا لفت وشمندر، نقعته لمدة 10 دقايق وغسلته كتير كويس. طبعا هنا هنشيل القمع من فوق، وأي شوائب من اللفت هشيله. أنا بفضل إني ما أقشر اللفت، بيعطي طعم أذكى. هنا هنقطع اللفت حلقات بهذا السمك. نحاول ما نتخن ولا نرفعها. وعندي هنا السكينة المشرشرة تبعت البطاطا، بقطع فيها لحتى أعطيها شكل أجمل. وبهذا السمك بدنا إياه اللفت. إذا عجبك الفيديو لا تنسي تحطي لي لايك واشتراك في القناة، وشكرا لكم. هنا هنكمل كل الكمية ونرجع لكم. خلصنا كل الكمية. هنضيف معلقتين كبار ملح ونقلبه كويس، نغطيه ونسيبه لمدة 3 ساعات لحتى كل المية تنزل منه. هنا قطعت الشمندر بهاي الطريقة وبهذا السمك. عندي هنا البرطمان معقم، هنحط فيه اللفت الأول، بعد هيك هنحط شوية شمندر ونعبي كل البرطمان ونضيف بالآخر الشمندر. وهنعبي البرطمان الثاني. هيك جاهز معنا البرطمانات. هنجهز المحلول، وهذا المحلول لكل المخللات. أنا بضيف كل 3 كاسات معلقة كبيرة من الملح. أنا ما بحب يكون المخلل مالح كتير. وهون بنحركه كويس ونحطه فوق المخلل. هنا عندي كمان خل أبيض، بضيف تقريبا معلقتين كبار. أنا نسيت حطيت خل على اللفت والشمندر. وهون حطينا معلقة كبيرة من العصفر، يعطيه لون وطعم حلو. وهنسكر البرطمان كويس، وبعد 7 أيام بيستوي إن شاء الله. صحتين وعافية وبالتوفيق للجميع.